السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير بصحة جيدة. اليوم في فيديو قصير نحكي على فوائد صابونة الشب. اول حاجة هي الترطيب والتبييض، معناتها يصفي لك وجهك لدرجات معينة حسب كل بشرة، يحارب حب الشباب وآثاره. عندنا أيضا ينقص لك بزاف من الرؤوس السوداء les points noirs، يحارب الشيخوخة، التبييض، عندنا الترطيب، عندنا أيضا إذا في حالة وسك الناموس، قرصك الناموس، فراح تشوفي انه المنطقة راح تشفى بسرعة. عندنا ثانيك التعرق اللي حاجة معروفة، وشد البشرة، شد البشرة وتضييق المسام نوعا ما. الحاجة اللي ما لازمش، الحاجة اللي لازم نديروها انه ما نكثروش الاستعمال، يعني مش استعمال يومي، تحاولي تستعمليه زوج مرات في الاسبوع باش ما يسبب لكش الجفاف، لانه الافراط ماهوش مليح.